ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل الناجتس البيتي. حاجه كده حلوه خالص. يا رب تنال اعجابكم. صحي، معموله لاطفالنا بايدينا. وطبعا معنى كلمه بايدينا حطي تحتيها شرطتين تلاتة كده، يعني معناها ان عاملين حاجه صحيه. محدش هيأذي ابنه ابدا ولا بنته. ربنا يخلي لكم ولادكم كلكم يا رب. هنا احنا عملنا فراخ ناجتس، وعملنا كمان لحمة عملناها بطريقة برضو حلوة خالص. يا ريت لو الفيديو نال اعجابكم ما تنسونيش باللايك والشير. قناتي مش بتكبر ولا هتكبر غير بيكم ومعاكم. يلا بينا نبدأ. هنا جايبة نص كيلو لحمة، وجبت نص كيلو صدور، وبيضتين على كل نوع هنحط بيضة. والتوابل اللي موجودة في البيت، بس المهم قوي تحطي سكر وملح وتوم باودر وبصل باودر وبهارات مشكلة، ومعلقتين نشا، ده مهم جدا عشان الحاجة ما تكشش. ويا ريت البقسماط، كوباية بقسماط. احنا هنا بقى ايه، هنخلط الفراخ لوحدها وهنخلط اللحمة لوحدها. يلا بقى ورونا الستات الشطارة. انا عارفة ان مفيش ست مش شاطرة، مفيش، مستحيل. كده احنا عجنا الفراخ، وكده اللحمة هنبدأ نعجنها. وبعد كده بقى هنبدأ ان احنا نصبعهم بقى مربعات، بطريقة الكفتة، صوابع. انتي براحتك حسب ما انتي هتقدري يعني تعملي. اهو انا كده كده انا صبعته، عملت همبرجر وعملت ناجتس، فراخ ناجتس وهمبرجر. هنا بعد ما حطيتها في التلاجة يعني حوالي 3 ساعات في الفريزر. يعني حاطة بين كل راق وراق كيس عشان خاطر ما يلزقوش في بعض. ده الهمبرجر، طعمه كان تحفة صدقوني، طعمه كان تحفة. كده بقى ايه، ده الفراخ. خلاص كده، دي بقى الكفر اللي هنعمله ليهم. بيضتين بملح وفلفل بس، مش حاطه بهارات كتير. وهنطلعها نحطها في البقسماط. هنعمل كل ده زي ما انتم شايفين كده هنخلص. ايوه، اهم حاجه ان احنا نغطيها بكفر حلو. بس كده كده انا هقلي. عملت برضو الهمبرجر بكفر مغذي للعيال. بيض، انت بتحطي له بيض وبتحطي له، يعني حلو خالص، احسن ما اللحمه تتعرض للزيت مباشره. ابدا بقى احمرهم على نار هاديه، يعني الزيت سخن وتروحي موطيه النار، وتحطي الحاجه على نار هاديه عشان ما تلسعش منك. على نار هاديه. وتغطي كمان بحاجه، لازم تغطي بحاجه عشان تستوي من قلبها. ادي هو بعد ما استوى، روعة صدقوني روعة. انا العيال ما استنتش اشيله للمدارس، لا هجمت عليه كلته كله. فبالهنا والشفا، ويا رب الفيديو يكون اعجبكم. فيديو بسيط لفكرة بسيطة. يا رب اكون عرفت افيد حد. انا عارفة ان كلكم شاطرين وعارفين كل حاجة بس ده فيديو مخصوص للمبتدئين، للمامز الجديدة. ربنا يا رب يبارك فيكم ويحسن ما بين ايدينا جميعا يا رب. ما تنسينيش في اللايك والشير. قناتي مش هتكبر غير بيكم وبدعمكم. مع ألف سلامة.